السلام عليكم، معكم حمزه بوحداوي. هذه ليبيزود الاولى ديال لاجيب. غادي نخدم معكم الكور، من بعد غادي ندوز واحد التمرين اللي ديجا بوستيتو في لاباج ديالو، كاين في الديسكريبسيون. دخلوا ليه وتبعوا معايا. كما قريتوا في التمرين كاينه اف 1 اف 2 اف 3 اف 4 اف 5. خاصنا نشوفوا واش دي اسباس فيكتوريال ولا دي سوز اسباس فيكتوريال ولا لا. ما يهمكش واش يقول لك البروف اسباس ولا سوز اسباس، طونك ان اسباس est déjà un sous-espace vectoriel. دونك قال لك اسباس فيكتوريال ولا سوز اسباس فيكتوريال، غادي نتبعوا هاد المراحل اللي غادي نشرحهم لكم. نورمالمون كاينين 8 ديال لي كونديسيون باش نبينوهم، ولكن حنا كنختصروهم في واحد 3. وهاد 3 ديال لي كونديسيون اللي غادي نشرحهم لكم، وغادي نعطيكم دي زيكزامبل ديالهم وغادي نخدموا عليهم التمارين، راهم كافيين. ديروا التمرين قدام عينيكم وشدوا ورقه وستيلو وتبعوا معايا. دابا غادي نشرح لكم لي كونديسيون وحده بوحده. كاينين 3 كما قلت لكم، هما هاك. اون E l'espace vectoriel. EV il y a espace vectoriel, SEV sous-espace vectoriel. On a E un espace vectoriel ou F une partie de E. Partie de l'espace vectoriel. Je vais les conditions là. 0 de l'espace vectoriel parce que contient ديك F. ديك la partie. Ou là, كنقدروا نقولوا بلي F est non vide. Donc كاين واحد l'élément في F. ماشي خاويه. عندنا الكونديسيون الثانيه، عندنا واحد اكس اي كينتميو لاف اللي هي لا بارتي ديال او، بحيث اكس زائد اي كينتمي اف. وهذه هي لا لوا انتر اللي كنرمزوا لها بلس، هي لاديسيون. اكس بلس اي كتنتمي لاف، هادو هما اللي مهمين. عندك عاوتاني الكونديسيون الثالثه والاخرى، اكس كينتمي لاف و لوندا كتنتمي لار ماشي اف. لو برودوي ديالهم خاصو يكون تينتمي لاف، وهذه هي لا لوا اكستير. الا ما تحققش شي شرط، واحد ولا جوج ولا 3 ديال الشروط ما تحققوش، تنقولوا باللي il n'est pas un sous-espace vectoriel ولا il n'est pas un espace vectoriel. دونك خاصهم يتحققوا بثلاثه كاملين، بثلاثه باش نقولوا باللي il est un espace vectoriel ولا sous-espace vectoriel. نبداو بالتمرين، ندوزو ل اف 1. ركزوا معايا مزيان، شدوا ورقه وستيلو وكتبوا داكشي اللي نكتب باش تبقاو عاقلين عليه. ليكزومبل الاول هو هذا. اول كونديسيون اللي عندنا هي ان زيرو كينتمي لاف. شنو كندير؟ كنمشي نعوض اكس ايغريك زد بزيرو ونشوف واش غادي تعطيني. هاي زيرو بلس 2 فوا زيرو موان زيرو. شنو درت هنا؟ عوضت اكس بزيرو ايغريك بزيرو زد بزيرو. شنو كتساوي؟ زيرو زائد زيرو ناقص زيرو هي زيرو. دونك الكونديسيون الاولى ديال زيرو كينتمي لاف صحيحه، هي الكونديسيون الاولى. دابا غادي ندوز للكونديسيون الثانيه ونشوف واش صحيحه ولا لا. الكونديسيون الثانيه غادي ناخذ واحد سوا اكس كبيره، هاد اكس راه مخالفه على هاد اكس الاخرى، غنسمي ا بي سي و ايغريك الفا بيتا غاما. المجموع ديالهم خاصو يكون تينتمي لهاد اف 1. ها المجموع ديالهم ينتمي لاف 1. هادو اللي داخل بحال اكس ايغريك زد كما كتلاحظوا. دونك نقدر نكتب ا زائد جوج بي ناقص سي كتساوي زيرو. ما درت والو، عوضت اكس هاهي ا، بي هي ايغريك و سي هي زد كتساوي زيرو. وهادي تا هي الفا بلس جوج بيتا موان غاما كتساوي زيرو. باينين من هادي وهاد جوج. شنو خصني نبين انا؟ اكس بلس ايغريك خاصها تكون كتنتمي لاف. انا نبينها، هادي هي ا بلس الفا، هادي زائد هادي، حيت اكس زائد ايغريك، بي زائد بيتا، بي زائد بيتا و سي زائد كاع. كما كتلاحظوا هادي كتكتب على شكل، هادي هي اكس صغيره وهادي ايغريك صغيره وهادي هي زد صغيره. دونك شنو عندنا؟ اكس زائد جوج ايغريك ناقص زد كيساوي زيرو. غنعوض هادي بهادي، غنعوض اكس ايغريك زد بالقيم ديالهم اللي عندنا. ا زائد الفا هاي هي اكس زائد جوج عامل بي بلس بيتا ناقص سي بلس كاع. هنا خاصني نتحقق واش كتساوي زيرو ولا لا. دونك هادي شحال كتساوي؟ نقدر هنا نفرقهم، نخلي ا بي و سي في جهه واللي فيهم الفا بيتا غاما في جهه اخرى. هي ا
بلوس هادي غنشرها تولي هي جوج بي ناقص هاد سي، ها هي هما تولي فيهم ا بي سي زائد الفا بلوس جوج بيتا موان كاما. هادشي شحال كيساوي؟ كما كتلاحظوا هادي هي زيرو وهادي هي زيرو. علاش زيرو زيرو؟ هاي هادي هي هادي كتساوي زيرو وهادي هي زيرو، دونك هادشي كامل كيساوي زيرو. دونك اكس بلس يغريك كتساوي زيرو. دونك الكونديسيون الثانيه تحققات. غادي نقولوا بلي اف استابل بوغ لا لوا انترن. دابا غادي نشوف الكونديسيون الثالثه واش غتحقق ولا لا. وباش نشوف واش تحقق ولا لا غادي ناخذ واحد اكس وحده اخرى. شنو هي؟ ناخذ اكس يغريك زد ولوندا كتنتمي لاف، ونشوف البرودوي ديالهم واش كينتمي لاف 1 ولا لا. البرودوي ديال هادو هي لوندا اكس شنو لوندا اكس لوندا يغريك لوندا زد بحال نشاط صافي. وهذه غادي نعوضها هنا. دونك عندي اكس بلس 2 يغريك موان زد شنو كيساوي؟ هذه غادي نعوضها بهذا. غادي نسميها مثلا بريم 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 بريم. هي لوندا اكس بريم، حيت لوندا اكس بريم هي اكس، هاي كما كتلاحظوا غتولي هي اكس حيت ضربناها في لوندا بلس جوج لوندا يغريك بريم بلس ولا موان لوندا زد بريم. شي شحال كيساوي؟ غنعملو بلوندا هامي اكس بريم يغريك بريم بلس جوج يغريك بريم ناقص زد بريم. هادي كتساوي زيرو على زيرو حيت كتكتب على هاد الشكل، دونك كتساوي زيرو. دونك لوندا اكس كتساوي زيرو. الكونديسيون الاولى والثانيه والثالثه تحققات. دونك اف 1 est un sous-espace فيكتوريال. غادي ندوز دابا لاف 2. غادي نبدا بالكونديسيون الاولى وغادي نشوف واش داكشي كيساوي زيرو ولا لا. بينا من الاول الا عوضت هنا بزيرو غتجي هي زيرو ناقص زيرو ناقص 3 في زيرو كتساوي زيرو. زيرو كتخالف جوج حيت هنا كتساوي جوج. ندوزو دابا لاف 3. كما كتلاحظوا الا جينا نعوضو بزيرو زيرو زيرو غتعطينا زيرو. الكونديسيون الاولى كتحقق. غادي نمشي نشوف الكونديسيون الثانيه واش كاينه ولا لا. الكونديسيون الثانيه كتقول لاديسيون. دونك غادي ناخذ واحد اكس وواحد يغريك ونجمعهم ونشوف واش كتنتمي لاف 3 ولا لا. ديما في الحاله باش كتكون عندنا واحد الاو كاري في شي وحده من هادو يا اما اكس يا اما يغريك يا اما زد كنستعملوا هاد الطريقه اللي غادي ندير. غادي ناخذ واحد اكس وواحد يغريك نعطيهم واحد القيم بحيث هذه تكون كتساوي زيرو. مثلا غادي ناخذ ناقص واحد او كاري ديالها هي واحد وهنا زيرو وهنا ناخذ مثلا واحد. هانتوما ناقص واحد او كاري هي واحد زائد زيرو هي واحد، واحد ناقص واحد هي زيرو، دونك هذه صحيحه اكس. دونك اكس و ايغريك كينتميو لاف 3. دابا غادي نجمعهم ونشوف شنو غادي تعطينا. الا جمعناهم اكس بلس ايغريك كتساوي الجمع ديال هذه هي زيرو، هاي ناقص واحد زائد واحد هي زيرو، زيرو ناقص واحد هي ناقص واحد و واحد زائد زيرو هي واحد. دابا غادي نشد هادو ونعوضهم هنا ونشوف واش كتساوي زيرو ولا لا. زيرو او كاري زائد ناقص واحد او كاري ناقص واحد. لا مكاينش هنا او كاري شحال كتساوي؟ ناقص واحد ناقص واحد شحال كتساوي؟ ناقص جوج. كتخالف داك الزيرو اللي كان خصو يكون عندي. دونك اف 3 ني با ان سوز اسباس فيكتوريال. دابا غادي ندوز اف 4. في حاله باش يقول لك اكبر قطعا اكبر او تساوي ولا اصغر قطعا ولا اصغر او تساوي كنخدموا بلو كونتر اكزومبل. غادي ناخذ شي ارقام الا عوضتهم هنا عطاونا داك العدد صغر من واحد. مثلا ناخذ ناقص واحد زيرو واحد. هانتوما ناقص واحد زائد زيرو ناقص واحد ناقص جوج صغر من واحد. كونتر اكزومبل ديالي هي ناقص اكس هي واحد زيرو وناقص واحد. الكونتر اكزومبل اللي خديت اللي هو ناقص اكس غادي نمشي نعوض اكس ديالو هنا ايغريك ديالو وزد ديالو ونشوف واش داكشي غادي يخرج صغر من واحد ولا كبر من واحد. يا اما يكون صغر من واحد
ولا يكون اكبر من واحد. انا غادي نعوضو نشوف اين حاله غادي نطيح فيها. واحد غنعوضو يعني تجي هي واحد زائد زيرو ناقص واحد هي زائد واحد، غتخرج هي جوج ماشي صغر من واحد، دونك جوج كبر من واحد. هاي جوج كبر من واحد، دونك il n'est pas un sous-espace vectoriel. باغ كونطخ الا تا هو خرج ليا صغر من ناقص واحد غادي نقول بلي il est un sous-espace vectoriel. شوفوا مزيان معايا ليكزومبل الخامس وشوفوا شنو غتلاحظوا. y فوا x ملي غادي نجي نعوضو بزيرو غتخرجنا صحيحه، زيرو زائد زيرو في زيرو هي زيرو. الكونديسيون الثانيه هي صحيحه تقدروا تاكدوا منها، ولكن المشكل اللي عندي هو الكونديسيون الثالثه. نعاود ناخذ x اللي هو x y زد و لوندا كتنتمي ل r، وغادي ندير الضرب ديال لوندا اللي هي لوندا x لوندا y و لوندا زد، ونشوف فاش كتنتمي r لل f5. غادي نجيو هادو نعوضهم هنا، غتولي هي لوندا x بلس لوندا y فوا لوندا زد. هادي شنو كتساوي؟ كما في ليكزومبل الاول عملنا بلوندا وداكشي اللي بين قوسين خرجنا كيساوي زيرو، حتى دابا غادي نعملو بلوندا ونشوفو داكشي اللي بين قوسين واش كيساوي زيرو ولا لا. نعملو بلوندا غتولي هي x زائد بعدا هادي هي لوندا x بلس لوندا كاري y زد هي لوندا y زد. دابا واش هذا كيساوي زيرو ولا لا؟ كما كتشوفوا هنا كاينه لوندا، دونك هادشي ما كيساوي زيرو. باغ كونطخ كون كان x زائد y زد هادشي كيساوي زيرو، دونك هنا اسباس ولا سوز اسباس فيكتوريال. وهنا ملي كاين هاد لوندا راه il n'est pas un sous-espace vectoriel. الكونديسيون الاولى تحققات، الكونديسيون الثانيه تحققات، الكونديسيون الثالثه ما تحققاتش، دونك il n'est pas un sous-espace vectoriel. الا كانت غير وحده من هاد الشروط ما تحققاش il n'est pas un sous-espace vectoriel. الابيزود ديال اليوم سالات، كنتمنى تكون عجبتكم. الا استفدتوا فيها بارطاجيوها مع صحابكم، ما تنساوناش بالدعاء وتابوناو.